الشعب بنتي كيطالب بكيكه والبغرير ديال 11 درهم. اي يا بنتي كاين 11 درهم كاسكروط مجموع ساهل ماهل. فعلا فيه بيضه، الكيكه فيها بيضه، كاس ديال السكر، كاس ديال الزيت، كاس جوج كيسان ديال الطحين على حساب الخليط، ديال الحليب، كاس ديال الحليب، جوج خمارات. جوج خمارات. ها هي صوبت كيكه، نص كيلو ديال السميده يجيك البغرير كيشهي من داكشي طرح تاكلي تتشبعي 100 ريال. جوج خمارات. وجوج خمارات حمرين وشوية ديال الخميره ديال هي 11 الدار. درهم. هي 11 درهم في المجموع ما بين كيكة وما بين السميده. ودخلوا عند غيدنا الكينيدي راه دايرة قل من 11 درهم. 11 درهم، دايرة عام 120 ريال، 6 دراهم، دايرة فيه كاسكروط من داك الرفيع، goûter من داك الشيء في العشيه. دخلوا عند بناتي وشوفوا ردوا عليا. خاصكم عاد تولوا حياتكم راه تبقاو فرحانين سعدانين. وانا دايما هاد الكاسكروط حاطاه.